بعض الأدوية البشرية التي تستعمل لعلاج الطيور. أولا ريميكس أو رينوميسين، هو عبارة عن بودرة تستعمل في حالات أمراض التنفس ونزلات البرد وأيضا الإنفلونزا المصاحبة لبعض الأعراض كالحمى. الجرعة ملعقة صغيرة في لتر من الماء، أي 1 غرام في لتر من الماء. تقدم للطيور في حالات نزلات البرد أو الرشح الناتج عن تعرض الطيور للتيارات الهوائية أو ضربات الشمس، وتقدم لمدة 3 أيام مع مراعاة تغيير الماء كل 24 ساعة، ويمكن تزويد الجرعة ليوم واحد في الحالات الحادة. ثانيا الفلاجيل، يعتبر الفلاجيل من الأدوية البشرية القوية التي تستعمل في علاج التهابات الأمعاء الناتجة عن تعفنات أو فطريات أو جراثيم معوية، وأيضا هو من الأدوية التي تم تجربتها على الطيور وأعطى النتائج الحسنة، خصوصا عند تعرض الطيور لإسهال حاد ذو اللون الأخضر أو البني الترابي أجلكم الله. بالنسبة للاستعمال يرجى الحذر جيدا في الجرعات نظرا لقوة الدواء. أفضل صنف هو فلاجيل السائل أو الفلاجيل على شكل شراب، وأيضا المخصص للأطفال 125 ملغ. الجرعة 4 نقاط في المشربية ل3 أيام، ويمكن إضافة يوم رابع لكن عند حدة المرض، كما يجب عدم استعماله إلا في حالات الإسهال الحاد جدا والإسهال الالتهابي أجلكم الله. ثالثا البيتادين، من الأدوية الشائعة جدا لدى الإنسان، وهو محلول يصلح لتعقيم الجروح، ويستعمل في جميع الحالات التي تكون فيها الطيور مصابة بجروح أو تعفن أو حب أو تقرح أجلكم الله، شرط أن تكون خارجية، يمكن وضعه مباشرة على المكان المصاب دون أي مشكل، شرط أن لا يكون قريبا للعين أو الأنف، كما يمكن وضع بعض القطرات في مياه الاستحمام عند تواجد الفرش، لأنه يطهر أماكن لسعة هذه الحشرة. رابعا أوريوميسين، هو مرهم بشري يستعمل لعلاج التهابات العين الناتج عن بكتيريا أو تعفنات سطحية، يستعمل للطيور أيضا في حالة إحمرار العين أو العين الدامعة أو انتفاخ اللحم المحيط بالعين. طريقة الاستعمال: نقطة صغيرة بحجم حبة رأس عود الكبريت أو عود التقال، تضعها على طرف إصبعك، شرط أن تكون يديك مغسولة جيدا، ويطبق على عين الطائر بعناية شديدة قبل المغيب لمدة 3 أيام. من الضروري تطبيق المرهم قبل المغيب أو قبل نوم الطائر، لأنه يسبب حجب الرؤية، ويستعمل أيضا في حالة الجدري أي جدري المنقار أو الأصابع، فهو يحد من حدة المرض. كانت هذه بعض الأدوية التي تستعمل في معالجة الطيور. ملاحظة فقط: يجب بعد علاج الطيور بأي دواء تقديم فيتامينات مذابة بالماء على الأقل مدة 3 أيام من أجل تعزيز وتقوية المناعة، وأيضا مساعدة الطائر في استرجاع ما ضاع منه في فترة المرض. ملاحظة أخرى: أي دواء كيفما كان نوعه أو شكله يجب أن لا يتعرض لأشعة الشمس المباشرة، وأن لا يقضي أكثر من 24 ساعة في مشربية الطائر لكي لا تتغير صيغته